تكتيكيه ومرنه جدا. لكن قبل ما نتكلم عن المباراه خلينا نتكلم كده عن المباراه بشكل عام. النادي الاهلي محتاج ايه في المباراه دي؟ محتاج ان هو يلعب على الاطراف بشكل كويس جدا، يكون عنده تركيز بشكل كويس جدا، يركز على الكونتر اتاك بنادي الهلال، ويلعب على يعني قفل على مساحات بالنسبه للمهاجم إيلومبو اللي هو الجديد بتاع النادي الهلال. وهي جايه بدافع معنويه كبيره جدا، جماهيره عندها ثقه عاليه جدا في فرقتها، عندهم ثقه كبيره جدا زياده عن اللزوم. فالنادي الاهلي ممكن يلعب على الجزئيه دي بشكل كبير جدا، ان هو يقدر يلعب على ان نادي الهلال السوداني عنده ثقه زايده وعندهم كبرياء شويه، ويعني ان احنا هنقدر نكسب. ولكن ان شاء الله النادي الاهلي بدعم الجماهيري 50,000 متفرج، طبعا نفاذ التذاكر بشكل كبير، والدعم الجماهيري والدعم الفني من كولر، ويعني نقدر نقول ان شاء الله هتبقى المباراه يعني في النادي الاهلي ليه بشكل كبير جدا. خلينا نتوقع على حاله تبدا فنيا من المباراه، شرح الفني للبورد. يلا بينا. بدايه كده احنا يعني افضل ان كولر يلعب ب 4 3 2 3 او 4 2 3 1 زي ما حضراتكم شايفين. يلعب اهم حاجه بس كولر قبل ما يلعب ب 4 2 3 1 او يلعب